متسابق واحد، وهاي كروه تعبانة. حسب بيناتنا، اني اخر مرة هسه احسب. متسابق الاخ خليجي. تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شو اسمك انت بابا؟ انا عندي اسمين. اي. حمود وخلف، على اساس امه تسميني حمود، ابوي قال لها خلف، امي قالت له حمود مو حلو، ابوي قال لها خلف، امي سوت وين راحت للنفوس سمتني حمود. بدون ما يدري خلف. ابوي ما يدري، ابوي قال شلون انت الحين تسمين حمود وانا ما ادري؟ شنو انا ما عندي كلمة بالبيت؟ لزمها وقتلها كلات وبوكسيات ومش شعرها. لامك. لامي، العالم التمت علينا. تمام. ام وين راحت زعلانة؟ وين؟ لاهلها. بيت من؟ لاهلها. قالت الخالة ناصر، هو يا خاله ناصر تخبز زقف شطوله، جابت خاله وجت. غرفتين وهون. ايه، اجى خاله لابوي قال له شلون تحاكي اخت حمديه هي امي؟ شو اسجل؟ بابا دقيقة. قال له انا المرة اللي ما تسمع كلام زوجها بالبيت اموتها. بابا سوى هذا خالة. صار فيلم هندي حبيبي. خاله ناصر لزم ابوي. هسه انا وكلات وبوكسيات، ابوي عصبي. لك بابا على كيف؟ ركب على الكنتور طلع مسدس. بابا قال له اتحرك. انت خالد ناصر مو طلع وين؟ هسه- برجله. لحظة لحظة انتظر. بس اعطيني فندي، هسه انت سويت لنا فيلم هندي، هسه انا ايش اكتب؟ ايش اكتب؟ حمود. حمود. إيه، بالجنسيه. لا خاف، شلون هسه يعني اذا كتبت حمود؟ بس انا بالجنسيه حمود، بس خلف ابوي يريده. زين. وابوي انسجن. واذا اجاني ناصر؟ مو ابوي انسجن 10 سنوات. ابوه. وطلع من السجن بو علي بكى قال له حمود، قلت له لا خلاص. اوف اوف هذا- هسه بالجنسيه انا حمود. انت زين هسه وين ساكن؟ ها؟ وين ساكن؟ بالمنطقة. ادري، لا، وين قاعدين بالضبط؟ يم أخوي. اخوك وين قاعد؟ قاعد يمي. انتوا سويه اثنينكم وين قاعدين؟ احنا قاعدين بالمنطقة. دكتور. يلا بابا يلا، ايش عندك غنينا ايش سوينا؟ انا عندي موال اجنبي. موال اجنبي. ايه، للمطرب الكبير الاجنبي تانك محاورينه. شلون؟ تانك محاورينه. سامعيني؟ المطرب بيش الكبير. مطرب؟ تانك محاورينه. إيه. اغنية سودانيه. اغنية سودانيه تانك محاورينه؟ لا، المطرب هذا اجنبي تانك محاورينه. هو اسمه لو الاغنية تانك لا اسمه. محاورينه؟ هذا مطرب كبير، يعني انا اقرا كتب دائما. تقرا كتب بالتانكيه؟ بابا ده لا، غني. دكتور، ما علينا هيك اسم. سمعكم. يلا خلينا نسمع، خلينا نسمع تانك محاورينه. Hello سمير، hello سمير، hello علي، good morning، good morning، what are you؟ Doing? What are you very much، thank you. حسين طقخو very much، جيب التمن وخلي علمك. وين شال جويسم؟ شال لي العمار، تو كان ببغداد، ايش ودا ايش ودا للقيار. حرمت احبك انا تاني، هاي اغنية سودانيه. سودانيه. خاف يوم تنساني، ضيعت شبابي ورضيت بعذابي، الحكاكات ترد الروح، لك رنا يجزي الروح. كافي، شوف انت اني دكتور. اسمح لي، تعال ابني. تعال. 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 اشاورك. بس اسمح لي. تعال يا الدكتور. إيه. تعال. اسمع، لا عفوا بس. إيه، العفو، أنت جيبه، جيبه. تعال وياي. إيه. تعال، تعال اشاورك بابا. انتقل ويانا لكن الرحمة الله. حبايب.